السلام بنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم هذا الفيديو نشارك معكم الامسيه اللي دوزت بمناسبة عيد ميلاد راجلي. بغيت نحتفل به، واخا صراحة ماشي هادشي اللي كنت ناوية ندير نهائيا، يعني programmée ندير ليه في النهار ديالو مثلا واحد l'anniv زويوان وهكا نحضر له واحد surprise تكون زوينة ومتيوله، ولكن حتى على الاخر حتى تفاجات انه راه داك النهار اللي انا هو ندير فيه المفاجاة، يعني راه ما غاديش يكون حاضر. ما بغيتش نخليها حتى من بعد النهار الثاني، عاد شي شوية حتى نولفت زعما نهار بنهار وكندير ديك المفاجاه. صافي حتى الدقيقة 90 نضت بالزربه، ما عاديش يقدني الوقت باش نصايب شي كاطو ولا شي طورطه. مشيت commandيت واحد الحليوه صغيرة من مخبزه حدايا بالزربه، قلت له في ظرف 4 السوايع خاصها تكون واجده. صافي مشيت جبتها، خليتو حتى خرج في العشيه، مشيت جبتها وجبت انا واحد الشميعه وجبت انا واحد هاد اللعيبات هادو. راه كانوا عندي هاد الشميعات هادو في الخضر، واخا زعما كان خصهم يكونوا في ال blanc ولا في الغوج، ولكن انا عندي واحد ال nappe مشيبك، دابا نوريه لكم، غادي نديرو في الاحمر، يعني ماشي مشكل يكونوا هاد اللعيبات في الخضر باش ن dégrader اللون وصافي. وهنا خديت جبت معايا واحد الشميعه ديك happy birthday، حتى هي كان déjà عندي من عيد ميلاد بنتي. وخديت معايا واحد les chips وهذا داكشي خفيف بسيط، يعني راه ما يكونش عواله، وحتى هذا ما دايرهش بحسابي. صافي هذا هي الطورطه اللي جبت. صافي غندخلها انا للثلاجه حتى نسالي التوجاد. هنا راه بقات غير واحد نص ساعة باش غادي يجي، وانا ما قال ليه والو. صافي يعني خصو يجي يلقى داكشي واجد. هنا ها هو la nappe اللي قلت لكم راه سميتو في الاحمر، راه مشبك وكبير. هنا الطاويه على جوج درتو هنا في الصالون. خديت داك الشميعات اللي في الخضر حطيتهم هكا في واحد الكويسات هكا، قلبتهم في الذهبي باش كيعطيو شوية اللون كيجي م dégradé. صافي هنا الطبيصلات، هنا كان عندي واحد شوية الورد يابس حتى هو في الخضر، حتى هو زوقت به. دوك الطبيصلات اللي خاويين وحدين دوك المدورين غندير فيهم الكاطو، ودوك اللي هكا مستطيلين يعني غادي ندير فيهم هكا داكشي الشيبس وهذا. صافي غادي يبقى ليا غير العصير والكاطو، ما لحقت نوجد والو صراحه. حنا ماشي مشكل، حنا غير انا وراجلي وبنتي، يعني ما غاديش déjà غنكونوا متعشينا، يعني راه هادشي راه كافي. المهم هو le geste احتفلت به في نهارو، ما بغيتش نخليه حتى دوز واحد اليومين حساب لو غير نسيتو ولا شي حاجه، surtout انا ولفت يعني نهار بنهار وكنوجد. هنا صافي راه قريب يجي، بقات غير واحد دقيقه. مشيت بالزربه جبت la tarte من الثلاجه، خويت دوك les chips في داك الطبيصلات، جبت هاد البرادي باش كنهز بيها والقطاعه. هنا خويت العصير حتى هو في داك القريعه، ما بغيتش نخليها في الكارطون ديالو. صافي هنا غادي نجيب غير واحد البريكه باش نشعل الشميعه. درت الموسيقى ديال l'anniversaire اللي ما يمكنليش نحطها. صافي هنا لبست بنتي، لبسنا اختارينا كاملين، حيت هو فاش كان خرج شفتو لبس واحد السروال في الكحل وواحد تيشيرت في الابيض، حتى حنا درنا بحالو يا لالا. لبست بنتي حتى هي سبرديله البيضاء، واحد تيشيرت في الابيض وسروال في الكحل، وحتى انا تيشيرت في الابيض وسروال في الكحل، باش يجي داكشي متناسق وناخذ des photos يبقاو لنا souvenirs. يعني هادشي كامل راه بسيط بزاف، غير ماشي شي حاجة يعني يستاهل المكثر الحمد لله. ولكن حتى هاد le geste هذا الانسان كيفرح به، وخا داكشي داز خفيف ظريف. بغيت نصور لكم ونشارك معكم الفرحة ديالي. ولا عجبكم هاد les vidéos بحال هكا نبقى ن partager معكم ان شاء الله، نبقى ن partager معكم اي حاجة زوينة ان شاء الله. وبغيتكم تقولوا لي رايكم في هاد. المهم صراحة كنت باغا نصايب انا واحد la tarte تكون زوينة احسن هذه، حيت انايا كيعجبني هكا زعما انسان تيكون عزيز على قلبي، بحال مثلا في عيد ميلاد ديال بنتي ولا هذا شي حاجة كنبغي نديرها انا اصلا كيعجبني نبقى ندير هادشي ديال الطياب ونتفنن فيه، وهذا بحال غير هوايه، يعني الحاجة اللي كنكونوا كنبغيوها كنعطيو فيها اكثر. يعني واخا la tarte هي ماشي شي حاجه، ولكن المهم زعما انسان يفرح بها، وهذا هو الواجد الحمد لله انه قبل مول المخبازه يوجدها ليا في ظرف 4 السوايع. يعني راه déjà خصني نكون فاش كنكون باغا شي مرة يعني نحتفل بشي حاجة ولا هذا راه كن commander ها بيومين قبل ولا هذا. صافي هنا راه صورت لكم جميع التفاصيل، ها هي اللي كيف قلت لكم بنتي هي لبستها في الكحل والابيض، انا ما بنتش بزاف حيت لحقاش انا اللي كنصور. صافي هنا ما بقى لنا غير يجي. صاحب العيد ميلاد، وكنتمنى من هذا الفيديو عيد ميلاد سعيد وحياه طويلة وبالصحه والافراح والهناء ان شاء الله، والله يخلينا ديما مجموعين ويبعد لينا شر الخلق، امين يا رب العالمين، والله يفرح كل واحد كل حاجة كيتمناها. صافي هنا راه جا لقى المفاجاة زوينة بزاف وعجباتو وما كانش منتظرها. هنا صافي راه غيطفي الشمعة، هنا كيقول لبنتو حتى هو باش تطفي معاه الشمعة، ولكن هي بغات غير تاكل les chips. كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة ويكون نال اعجابكم، وكنضرب لكم موعد في فيديو جديد وشي مفاجاة جديدة ان شاء الله. دمتم في رعاية الله، الى اللقاء.